السلام الخوت ومرحبا بكم في ملخص جديد. كيبدا الفيلم مع الجنرال ديال الجيش الباكستاني قادر، هو كيسمع في الاخبار باللي الهند سيطرت على مدينه كشمير الباكستانيه. طلع ليه الدم وخرج عيط على جيم الملقب بالشيطان وقال لي استعد حيتاش عندنا مهمه. من بعد غادي نشوفوا رجال جيم كيوجدوا في الصواريخ على قبل المهمه. جا عنده واحد فيهم وقال لي باللي شدوا جاسوس هندي، غادي يكونوا رجال جيم كيضربوا فيه. وصل المساعد ديال جيم باش يعرف شكون هاد الجاسوس، وتصدم من اللي عرفوا باتان اقوى جاسوس هندي وكان كيحسب ليهم مات. وسولوا على الزميله ديالو اللي كانوا خطفوها، هو يقول لي ما عمرك غادي تبقى تشوفها مازال وغادي تموت دابا. باتان طلع ليه الدم وفك راسو وناض بدا كيضرب فيهم كاملين، ما زقل حتى واحد. وركب في كوبتير وربط مساعد جيم وفرقع البلاصه كامله برشاش الكوبتير وطار مشى في حاله. من بعد غادي نشوفوا نانديني وهذه من المخابرات الهنديه، كيسول فيها واحد على باتان. هي تقول لي باللي هو اللي اسس اقوى فريق مخابرات اللي كانوا كيديروا مهمات صعيبه حتى واحد ما كان كيقدر عليها. ولكن المدير الأسرة ما كانش موافق على هذا الفريق وقال لهم ما غادي يفيد الهند بوالو. جا عنده باتان هضر معاه باش يقنعوه، بدا كيشرح ليه العمليات اللي كيديروا المخابرات الباكستانيه في وسط الهند، وقال لي باللي المهمه الجايه ديالهم غادي تكون في دبي حيت رئيس الهند غادي يكون تما. هو يوافق المدير على المهمه. من بعد غادي يوصل باتان وفريقه لدبي وبداو كيديروا التحريات ديالهم، وعرفوا باللي الهدف ديال باكستان واحد جوج علماء ماشي الرئيس الهندي. هو يعيط باتان على المدير وقالها ليه. شويه غادي نشوفوا جيم داير ماسك وهاز سلاح في يديه وفرقع الطوموبيل اللي فيها العلماء. باتان وصلته الخبار ومشى لديك البلاصه وبقى تابع جيم، ولكن جيم قلبه هو الطوموبيل ديالو ونزل مشى عنده وقال لي انا سمعت عليك بزاف وعلى العمليات اللي درتي. هو يسولو باتان وقال ليه انت كنتي ضابط هندي، علاش درتي هادشي كامل وغدرتي بينا؟ هو يقول ليه جيم باللي واحد النهار كان في مهمه وشدوه والعصابه خطفات مراته حتى هي اللي كانت حامله وقتلوها قدام عينيه، وحتى واحد من الهند ما عاونو، ومن تما قرر ينتقم. ومن بعد خلاه مشى خطف العلماء. باتان حاول يخرج ويعتق صحابه ولكن ما قدرش وتفرقعت بهم الطوموبيل. مشى تبع جيم وبقى مقاتل معاه وقدر يعتق واحد من العلماء. بقى كيتضارب هو وياه وكانوا متقاربين في النيفو وما كاين غير تفرشيخه معلم مع هاد الهنود. في الاخر جيم طيح باتان وشد في واحد الحبل ديال الكوبتير وطار من تما، وكان خطف واحد من العلماء. من اللي رجع باتان المقر سول المدير الأسرة علاش ما عاونتوش جيم وكيفاش قدرتوا تخلوا على واحد كان كيخدم الوطن وحولتوه لوحش. ودابا خاصنا نعرفوا فاش كيفكر. بدا باتان كيقلب وكيجمع في المعلومات وقدر يعرف واحد الكلمه كيقولوها بيناتهم بزاف وهي راكد باتش. وغادي تقول لي هاد البنت باللي الفلوس ديال المهمات كاينه في حساب شي وحده سميتها روبينيا محسن. من بعد غادي تبان لينا روبينيا في اسبانيا. مشى باتان تما وتسلل ودخل البيت ديالها وخدا البيانات كامله من البيسي ديالها. ملي سالا خرج ومشى عندها وبدا كيتعرف عليها زعما. من بعد مشات وخلاتو تابعها حتى لواحد البيسين، وتما لقى جيم كيتسنى فيه. هو اللي دار ليه هاد الفخ اصلا وقال لي حشومه عامل بحالك يطيح في هاد الفخ بسهوله. وبدا كيعرفوا على الرجال ديالو اللي غادي يكونوا كلهم ضباط مخابرات سابقا، وروبينيا حتى هي عامله مخابرات باكستانيه سابقا. وقال لي خاصنا غير واحد بحالك ونكملوا الفريق. عرض عليه يدخل معاهم ويعطيه فلوس عمرو حتى حلم بها، ولكن باتان ما بغاش وقال لي غادي نشدك. هو يقول لي جيم خساره غادي تموت دابا، وامر الرجال ديالو يقتلوه ومشى في حاله. يلا بغاو يتيروا فيه ويقتلوه، هي تهجم عليهم روبينيا وبدات كتقتل فيهم. شويه غادي يهجموا عليهم بزاف ديال الرجال وهربوا تخباو. سولها باتان وقال لها واش انت معاهم ولا ضدهم؟ هي تقول لي لا انا ضدهم ومازال مع المخابرات الباكستانيه وخدمت معاهم غير باش نعرف علاش ناويين، وعرضت عليه يتحدوا ضدهم. شويه جات في روبينيا قرطاسه وطلعت هي وباتان في البحر. من ورا يومين فاقت روبينيا وقال لها جاي بالله حيد لها القرطاسه، ويومين وهي ناعسه. وسولها علاش باغيه تخدم معاه. هي تقول ليه واش سمعتي براكيد باتش؟ قال لها ولكن ما عرفتش شنو هي. هي تقول ليه كاينه في روسيا وضروري نمشيو تما ناخذوها والا غادي توقع كارثه، وهادشي كتر من اللي كتخيل. هو يقول لها كيفاش غادي نثق فيك وانت من باكستان وانا هندي؟ هي تقول لي غادي نبين لك انني نستاهل الثقه ديالك. من بعد باتان هضر مع المديره ديالو وعاود ليها كاع اللي وقع. هي تقول لي واش من نيتك باغي تخدم مع باكستانيه؟ واش نسيت شنو وقع بين تايغر وزويا؟ ولكن في الاخر قدر يقنعها ووافقات. من بعد سافر هو وروبينيا لروسيا ونزلوا في واحد لوطيل مقابل مع واحد المبنى فيه اكثر خزنه مؤمنه في العالم.
وقال لها خاصنا نوصلوا لهاد الخزنه ضروري وناخذوا راكد باتش في 10 دقائق والا غادي نتحبسوا وسط الخزنه. وقال لها بلي عندها 2 سوارت وكل واحد في بلاصه وخاصهم ياخذوهم في نفس الوقت. في الليل غادي يبداو المهمه ديالهم ومشى باتان عند واحد المرا وخدا البصمات ديالها باش يقدر يحل الخزنه ديال الساروت. وروبينيا دارت نفس الشيء مع الاخر وغادي يكون معاهم 2 طيارين باش ياخذوهم من بلاصه الساروت المبنى مباشره في وقت قياسي. وبالفعل قدروا يوصلوهم دغيا. في هذا الوقت طاحت روبينيا وشدات في واحد الحبل، هو ينقص باتان وعتقها ودخل هو وياها للخزنه وداروا فيها السوارت وقدروا يحلوها. غادي ينزل باتان لتحت باش يجيب راكد باتش، وهنا غادي نعرفوا باللي هذا مصل باش يصنعوا فيروس خطير ويقدر يدمر العالم كامل. من بعد ما خدا باتان المصل لاحت ليه روبينيا حبل باش يطلع وقالت ليه لوح ليا الفيروس، وبالفعل عطاه ليها ولكن غدرات وقطعت الحبل وباتان بقى مصدوم وما فهم والو. وهادشي كامل كان خطه ديال جيم وروبينيا واستغلوا باتان حيتاش هو الوحيد اللي قادر يجيب لهم راكد باتش. باتان شدوه الحكومه الروسيه وجات المديره ديالو عنده ونكراتو وقالت لهم ما كنعرفوش وماشي من المخابرات الهنديه باش علاقه الهند مع روسيا ما تاثرش، ولكن قبل ما تمشي عطاتو شفره سريه باللي غادي تعتقو. من بعد غادي يديو باتان لواحد التران باش يديوه للحبس وكانوا المساجين غادي يقتلوه، ولكن قدر يفك راسو وبدا كيضرب فيهم وغادي يكون ناضي ما كاين غير الكذوب الهندي يا معلم. ولكن واخا هكا كثروا عليه وغلبوه واستسلم وقال لهم صافي عييت ويلا غادي يبغيو يقتلوه. غادي ينزل تايغر وفرشخهم مزيان، مشى عند باتان وعطاه عصير فيه مسكن الالم ورجع يكمل الكذوب الهندي ديالو. ناض حتى باتان عاونو ولكن تسيد وشد قنبله يدويه بالغلط، هو يقول تايغر جري نهربوا. بالفعل قدروا يخرجوا من التران ولكن جاو طيارات وهجموا عليهم وصيفطوا لهم واحد الصاروخ. هما يهزوا رشاش ودمروا الطياره كامله وطاحت فوق الجسر وكان غادي يطيح بهم التران، ولكن جراو باقصى سرعه ونقزوا من تما. هو يقول تايغر لباتان سير كمل المهمه ديالك حيتاش غادي نحتاجك. وهادشي كامل كانت غير المديره كتعاود للمساعد ديالها على باتان وقالت ليه وجد راسك غادي نمشيو عنده. ملي مشاو عنده هز عليها السلاح ولكن اعتذرت منه وقالت ليه باللي هي اللي صيفطت ليه تايغر. قال لها باتان باللي جاي مشرجو الصواريخ وما عارفش فين غادي يطلقهم. هي تقول ليه باللي عرفت بلاصه روبينيا وهي دابا في باريس. من بعد يومين غادي نشوفوا روبينيا في باريس وشي واحد مراقبها عاقت بيه وهزات عليه السلاح، ولكن وصل باتان في اللحظه المناسبه وهددها وقال لها شكون اللي غادي يعتقك دابا مني. هي تقول ليه راكد باتش وهذا الفيروس قادر يقضي على بزاف ديال البلدان في لحظه واحده، وحتى انا استغلني جيم كيف ما استغلك باش ياخذ الفيروس وخطف العلماء باش يطوروه حيت باغي ينتقم من الهند. وقالت لي باللي الممول ديالو هو الجنرال قادر وباغي يخرب علاقه باكستان والهند عاوتاني وخاصك تثق بيا هاد المره. هو يقول لها كيفاش نثق بك انت يلا غدرتيني. هي تقول لي الا غير حسيتي باللي كان خونك قتلني. من بعد غادي نشوفوا جيم في المعمل وروبينيا حتى هي تما وغادي يكونوا العلماء صاوبوا 2 قنبلات ووسط منهم كاين الفيروس. جيم شاف روبينيا تما وبغى يصفي عليها ولكن غيدخل البطل الخارق باتان هو والفريق ديالو وبداو كيقتلوا في كاع الناس اللي تما. وروبينيا مشات خدات الفيروس ويلا غادي تهرب، خرج ليها جيم من قدامها قتل العالم وتيرا فيها وخدا القنابل وهرب. ركب باتان في الموتور وتبعو وتيرا فيه وطاحت ليه قنبله وحده هي تهزا روبينيا، ولكن جيم فرقع الجليد اللي تحت منها وهي تطيح في الماء وقال باتان اش غدير دابا، واش تتبعني ولا تبقى تعتقها. نقص باتان الماء وقدر يعتقها وداها للمعمل اللي غيكونوا فيه القوات الهنديه. المدير الأسرة امرهم يشدوا روبينيا ولكن باتان ما عجبوش الحال وقال لي ما اتفقناش على هادشي، راه حتى هي عاونتني ولكن والو ما بغاش يطلقها. هو يقول لها باتان ما تخافيش غادي نخرجك من هنا. من بعد غادي تجي المديره ديال المعمل باش تشوف الفيروس وحلوا داك القنبله ولكن ما لقاو فيها والو. وهنا غادي يعيط ليهم جيم وقال لهم باللي الفيروس كاين في الطبقه الثانيه من القنبله ودابا انتشر حداكم وما غادي تقدروا ديروا والو وتموتوا واخا لابسين ديك اللبسه الطبيه. وبالفعل بدات اثار الفيروس كتبان عليهم. هي تقرر المديره تسد المعمل عليهم باش ما ينتشرش الفيروس برا وقالت لهم خاصنا نضحيو براسنا ونموتوا بشرف حسن ما ينتشر الفيروس وكاع الهنود يموتوا. وبالفعل وافقوا وباتان بقى كيشوف فيها وحزين عليها وقبل ما تموت قالت ليه ما تزقلش جيم وقتلو. هي تفرقع المعمل كامل. غادي يعيط ليهم عاوتاني جيم وقال لهم باللي غادي يطلق الفيروس في كاشمير وكاع الجيش غادي يموت الا ما انسحبش في 24 ساعه. ومن بعد غادي يمشي باتان يخرج روبينيا من الحبس.
غادي يمشي للجنرال قادر عند جيم وقال لي علاش طلقتي الفيروس بلا ما تقولها ليا. هو يقول ليه ماشي انا اللي نشرته. هو يسولو قال ليه الا ماشي انت شكون اللي نشرو. هو يصيفط جيم الرجال ديالو باش يعرفوا شكون. ملي وصلوا لقاو بزاف ديال بنادم ميت تما، ولكن مني نزلوا عرفوا باللي هذا غير فخ دايرو باطان وشدهم كاملين وتنكر ودار فيها من فريق جيم ومشى عنده وحاصرو. هو يقول ليه جيم مازال ما سالينا ودار اشاره للجنرال قادر باش يطلق الصاروخ، وبدا كيتضارب مع فريق باطان وقدر يهرب، والصاروخ بقات ليه دقيقه وحده ويطلق. غادي يلبس جيم واحد الجناح ونقز من الطياره، وحتى باطان لبس واحد ونقز تبعو. وفي هذا الوقت الفريق ديال باطان قدر يوقف الصاروخ، ولكن ما لقاوش القنبله وسط منه وغادي تكون مشات في صاروخ واحد اخر. باطان قدر يوصل لجيم وطيحوا على دار مهجوره. هي تعيط ليه روبينيا وقالت ليه باللي قنبله ما كايناش هنا وكاينه في واحد الطياره غادي تهبط في الهند. غادي يعيط القائد الاسرة على ربان ديك الطياره وقال لي كاينه قنبله في الطياره ديالو وما خصوش يهبط بها. وغادي يكون باطان باقي مقاتل مع جيم وغادي يقول ليه جيم باللي جهاز التعطيل عندي واجي خذو لك انت معلم. حاول باطان ياخذو ولكن والو ما قدرش. في الجهه الاخرى قدر قائد الطياره يعرف بلاصه القنبله وكان باقي لها 3 دقائق وتفرقع. هو يعيط على الاسره وقال ليه الحل هو نفرقعوا الطياره حيت شيلا هبطات في الهند مشينا فيها كاملين. هو يصيفط صاروخ باش يفرقعها. في هذه اللحظه غادي يخشي جيم موس في باطان، ولكن كان هذا غير فخ من باطان باش يقدر ياخذ ليه الجهاز ديال التعطيل. وبالفعل قدر يوقف القنبله وفرحوا كاملين وهبط الطياره بامان. باطان قدر يغلب جيم وخدا ليه الميداليه اللي عطاتها ليه الهند وقال ليه هذا شرف ما تستاهلوش ولاحو من الفوق ومات. من بعد مشى باطان وحط داك الميداليه حدا تصويره المديره ديالو اللي ضحات براسها على قبل بلادها. وهنا غادي يسالي الفيلم ديالنا. كنتمنى يعجبكم الملخص، واي فيلم بغيتو نلخصو كتبوا سميتو في الكومونتير. تهلاو، تلاقاو مع ملخص جديد.